زاهر سعد العجلين اللي أغلبنا شافوا وتابع بطولته في إنقاذ أرواح خلال عمليات الإنقاذ في منطقة البحر الميت. أتشرف الآن بأنه ينضم إلي عبر الهاتف الرقيب زاهر العجلين. يسعد صباحك زاهر أفندي. صباح الخير سيد إبراهيم السمادي، صباح الخير إخواننا المستمعين. بداية نعزي أنفسنا والشعب الأردني والأهل وأهل الشهداء ونحتسبهم شهداء في جنات الفردوس الأعلى يا رب. عظم الله أجر الوطن. القصة إنك أنت كنت ما كنت مداوم وقت ما صار الحادث، فخبرني لا. شو اللي صار معك بالضبط وكيف أو شو الإشي اللي رجعك. أهم شيء أنا اللي بيهمني الدافع اللي خلاك ما تكون زي غيرك وما تقول أنا مجاز شو دخلني أو شو خصني. هذه النقطة هي المهمة، تشرح لي إياها. نعم، أنا كنت طبعا رايح مناسبة لأهلي، والدتي بغور الصافي، كان في حفل لبنت أخوي. نعم. من طالع من غور الصافي، من الزرقاء على غور الصافي طريق بحر الميت. لما صرنا بالبحر الميت كان طبعا الجهات الأجهزة الأمنية مغلقين الطريق، برجعوا بالسيارات. قلت لهم يا جماعة ليش؟ قال في حالة غريق. قلت لهم يا أخوك أنا زميلكم زاهر العجلين، نزلت من الواسطة من الباص. أسألهم ليش يعني؟ قالوا في حالة غريق. قلت أنا رقيب زاهر العجلين الغطاس. قال أنت غطاس؟ قلت نعم. قال إخوانك هي من جوا الدفاع المدني زملائك، روح عليهم. مباشر ركبت عليهم، كانت مسافة ما يقارب 3 متر، ركبت عليهم على طول، عرفت بنفسي في للملازم. نعم. قلت فيه يعني بدي انزل اساعد يعني. قال لي يلا انزل ساعد على طول. قلت له امنوني. طب باللباس ما كان مع لباس، كنت لابس بدله رسميه انا. نعم. على طول مباشره سلحت البدله الرسميه وتناولت طبعا بدله غوص. قلت لهم بعدين بتلحقوني بالاجهزه بالاكسجين بالبي سي دي على الشط. نعم. على طول اخذت البدله مباشره لبستها واخذت النظارات ونزلت اركاب على الشط. ولا يعني كان منظر فعلا مخيف، منظر مخيف جدا يعني. نعم. طيب من خلال تجربتك يا زاهر، يعني خبراتك السابقة، احكي لنا عن صعوبة هذا الحادث، يعني الشيء المميز فيه. احكي لنا كيف إذا مرق عليك ظروف أصعب منه، وين كانت تكمن الصعوبة بالضبط؟ منظر يعني أنا خلال سباحتي زمان يعني في مر كثير مواقف يعني صعب علي، يعني كنت أشوف يعني الموت بثواني. نعم. أتوقع، بس لكن هذا منظر فعلا كثير كان خلاب قوي جدا. انهيارات البحر، الامواج، ويعني من كثر الانهيارات الجبل والاشجار المتقطعه متكسره، كان وسخ كثير، يعني عدم الرؤيه في البحر. نعم. البحر كان مجرد عباره عن طين. انهيارات كانت كثير قويه. نعم. فلما على طول يعني مباشره انا اول ما وصلت الشط يعني ما اخذت الاجهزه على طول، ما قدرت اتحمل لما قالوا في حدا جوا اطفال. على طول مباشره دبيت نفسي بالبحر. ما كان عندي القدره اني افكر انزل او ما انزل، كان عندي الدافع اني انقذه بس. يا سيدي. والحمد لله اول ما نزلت في المي على طول ظليت اسبح، ولا شفت الشخص جثتي مرميه بوسط البحر، ظليت اسبح له. طبعا لما وصلت كل ما اسبح له طبعا يبعد عني، ظليت انادي عليه طبعا ما يردش. قلت الله اعلم جزء يكون متوفي جزء يكون مغمى. المهم ظليت اسبح عنده تقريبا قبل مسافه المترين، ناديت عليه عمو. طبعا صحي قال لي عمو. قلت انا هنا قريب منك حبيبي، تخافش، انا هنا قريب منك، حتى نطلع على البحر حتى بطلعك. وصلت عنده طبعا مسكت فيه. قلت له عمو كيفك انت كويس؟ قال عمو تعبان مش قادر انا. مباشره حملته حطيته على كتفي الايسر رفعته، قلت له ريحنا مقارب دقيقتين او 3 دقائق. قلت له عمو هسه احنا بدنا نسبح نطلع على الشط، بدي منك بس انك انت تساعدني ضلك تحرك رجلي بس. نعم. طبعا بليت اسبح انا وياه، مره انا اسبح على ظهري، مره على كتفي، مره على جنبي. قبل تبع ما اصل الشاطئ ب 20 متر كان كذا كثافه البحر كثير قويه. كان زبد البحر، رغوه البحر اللي بيحكوا عنه رغوه البحر زبد. نعم. الرغوه كانت كثير قويه، كانت تيجي علي وعليه تسكر ايش وجوهنا من عدم الرؤيه. قلت له عمو خليك هسه انا بدي ارفعك، بدي اسبح على ظهري، انت بتنام على صدري وبرفعك في ايدي. نعم. بس عشان ارفعك عن الكثافه اللي زبد هذا. نعم. فعلا غلبت السباحه على ظهري ورفعته على صدري، وظليت اسبح على ظهري ورفعته هو فوق عن الزبد، زبد البحر. ظليت اسبح انا وياه لما وصلنا تقريبا قبل 10 متر الشط. فساعدونا زملاء الدفاع المدني، كان مليء يعني بالاجهزه الامنيه، واخذوا مني ورجعت مره اخرى على البحر بحدود تقريبا ما يقارب 30 متر. ولا في رجل يبلغ من العمر 55 سنه، رجل كبير ما شاء الله. طبعا انقذته، كان طبعا عايش برضه على قيد الحياه. صار لما شفته حاجه درمني كبير، فرحتي الاولى فرحتي ردت زادت. نعم.
ردة زاد فعلا يعني شيء بتحسه مشجع لما بتحس حالك انك بتغطس وبتطلع باحياء، بتحس حالك انه فعلا هذا الشيء بشجعك على الاستمرار والمواصله. صار عندي تشجيع كثير لاني اجيب كمان وكمان. نعم. انقذت هذا الرجل الكبير، ظليت اسحب فيه. طبعا اخوان الدفاع المدني كانوا بعيدين عن الشاطئ ما يقارب 20 متر 30 متر. قلت لهم يا اخوان حدا يساندني، رموا لي طبعا حبل. نعم. لان الزلمه كان كبير ما شاء الله، وزنه كثير ثقيل. نعم. فاخوان الدفاع المدني رموا لي حبل، وطبعا سحبوني الاثنين واخذوه. طبعا انا من كثر المجهود تعبت، صار عندي بدي عدم نفس، بطلت اقدر اتنفس. نعم. تعبان. ريحت على الشط ما في قارب دقيقه، سمعت صوت بيجي من بعيد، صوت صراخ. نعم. اطلع حوالي فيش ناس مستمع، يعني وين بيجي الصوت ما بعرف. ركضت باتجاه الشلال، ولا في 3 فتيات صغار ما يقارب العمر 10 12 سنه كانوا صرخوا. نعم. فعلى طول قلت لهم عمو ما تخافوش انا هنا. قال عمو مش قادرين نطلع. قلت ما تخافوش عمو، هسه احنا خلص احنا مش برا البحر، على اساس اهدي عليهم يعني ما يخافوا. هذول كانوا برا خارج اطار المي باعتبار خارج البحر، كانوا عند الشلال بالضبط. نعم. قلت عمو ما تخافوش، ما تخافوا، هسه بنطلع، احنا بعدين عن البحر بعدين عن الشلال، بس انت عشان الصخور. قال عمو مش قادرين نطلع. قلت خلص انا بطلع. طبعا شلت 200 في ايدي، والثالثه مسكت، قلت خليكي ماسكه فيه يا عمو. بلينا نمشي طبعا، ولا لقوني بنص الطريق اخوان الدفاع المدني والاخوان المواطنين والجهاز الجيش العربي. طبعا كثير كان من الجهات الامنيه. نعم. اخذوه مني ورجعت مره اخرى على البحر. نعم. سبحت مره اخرى طبعا بما يقارب 10 امتار من بعيد عن الشط، ولا في فتاه اخرى طبعا كانت متجمده على البحر، ولا هي متوفيه. هون انا صدقا يعني فرحتي انصدمت، انقلبت من فرح لحزن. نعم. ما عرفت يا سيدي، هي الآية الكريمة بتقول ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. يعني أجرك عند الله سبحانه وتعالى كبير، وسجلت اسمك في سجل البطولة الأردنية. يعني نعم. أنا قبل ما أهنيك بالأرواح اللي أنقذتها واللي نعم. أحييتها وعدت لها الحياة، أنا بدي أعزيك باللي ما لحقت تطلعهم أحياء. وأبوس راسك وأشكرك وأحييك زاهر أفندي. أخ طبعا جميع الفرق المشاركين قدمت كافة الجهود، حقيقة كان على رأسهم عطوفة الباشا مصطفى البزاعة. نعم. كان متواجد في موقع الحادث والعديد من الجهات المختصة. نعم. وهذا الشيء يعني مش جديد علينا، يعني قدوتنا سيدنا الله يطول بعمره، اللهم، وبكونه يعني متواجد دائما في المواقع الحدث. كان قبلنا احنا الجنود البلد يكون في هذا المكان الحدث. هذا الشيء كله يعني تعلمنا من جلالة سيدنا، واحنا ارتدنا الشعار لاجل خدمه الوطن وخدمه اولاد بلدنا. وانت قد الشعار والله. ان شاء الله نكون قد حسن ظن سيدنا. نعم يا سيدي، انا بشكرك جزيل الشكر الرقيب الغطاس زاهر العجلين. كل الفخر والاعتزاز بك انت وكافه حمله الشعار اينما كنتم، وانتم فعلا عقال الوطن. حياك الله. اشكرك يا اخي ابراهيم اسماعيل.